الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، سعادة الشيخ رئيس هذا الحفل الميمون الدكتور أبو سحبان روح القدس الندوي، رئيس قسم الحديث بدار العلوم التابعة لندوة العلماء، والأستاذ الفاضل المشرف التعليمي على المعهد سيدنا أبي بكر الصديق الشيخ نجيب الحسن الصديقي الندوي أطال الله بقاءه، وأصحاب الفضيلة من الأساتذة الأجلة والضيوف الأكارم وإخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم جميعا في هذه الرحلة الثقافية والترفيهية ترحيبا حارا مملوءا بالفرح والسرور والشكر والامتنان، ونتمنى من الله أن تكون هذه الرحلة فاتحة الخير والبركة والسعادة. فأبدأ هذا الحفل بتلاوة آية من الذكر الحكيم، فلذلك أدعو الأخ فرحان الله أن يأتي ويتلو ما تيسر له من القرآن الكريم، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام، وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم. ما شاء الله، تلاوة خاشعة وجلت منها القلوب وزادتنا إيمانا واحتسابا. أيها السادة، ما من مسلم إلا ويحمل في قلبه حبا عميقا لله ورسوله صلى الله عليه وسلم. فأنادي الأخ شوكت علي أن يأتي إلى المنصة ويسمعنا من نغمات عاطفته ومشاعره في المدح النبي صلى الله عليه وسلم، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا علاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض ري أنت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يرتوي بالحب قلبي حب خير رسل ربي من به أبصرت دربي يا شفيعي يا رسول الله أيها المختار فينا زادنا الحب حنينا جئتنا بالخير دينا يا إمام الأنبياء يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك
أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي. يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.